ال center بتاع برستول، اخر فيديو ممكن نعمله من المدينة بتاعت برستول. ال center بتاع المدينة صراحة center جميل و center كبير، وهنا الناس قاعد تهتم بالطراز المعماري القديم وقاعدين يحافظوا عليه، لكن مع بعض الحداثة يعني. شايف انه في معمار جديد مع الحاجات المباني القديمة يعني. وده بيعزف هنا في درامز، وده يعتبر تسول هنا، تسول مقنن يعني. في بحيرة هنا كمان، البحيرة دي بيعملوا منها رحلات نيلية، هم شافوا النيل عندنا كيف عامل يعني. الرحلات النيلية دي هنا بتطلع والناس بتركب في المركب ده. هو ظاهر صغير يعني المركب، فالناس بتركب في المركب ده وبعد ذاك بيتحركوا. بالإضافة لأنه يعني ال center فيه محلات تجارية، وفيه حتات الناس تقعد فيها وتشرب قهوة. بالإضافة لأنه يعني الموقف بتاع الباصات بتاعت المدينة كلها هنا في city center، والناس بتجي تتجول يعني. ده واحد من الجواخات ماشي ساي وفكه. المهم على أي حال يعني ما كل السناتر اللي بتلقاها في كل الدول الأوروبية بتكون جميلة يعني، لكن عموما ال center ده هو جميل وفيه حاجات حلوة يعني. يعني ما الناس ما المزز، لكن فيه حاجات حلوة، فيه محلات تجارية ومطاعم، وفيه بتلقى دايما الناس زي دي قاعدين يعزفوا. فدي لما تجي ماشي تقوم تخط لهم 1 pound ولا تخط لهم بنسات، ده كان رضوا لك اصلا بالبنسات يعني. فالناس ممكن تجي تغير جو عادي. الموقف بتاع الباصات لو انت جاي ال center من الباص بتلقاه واقف هنا. الناس اللي بتركب عجل بتجي تركب عجل هنا في ال center عادي. الناس اللي بتاخد وجبات سريعة بتجي تاخد وجبات سريعة من هنا عادي. في مقاعد كثيرة، الناس ممكن تقعد، ممكن تجيب البارد بتاعك أو أي حاجة بتاعتك تانية يعني، عندنا معاه شغلة نحن ممكن تجيبها برضو وتقعد هنا. بعد ذاك يعني عادي ممكن تجي تركب في النيل الصغير بتاعهم ده زي الترعة والكنار بتاعنا اللي في تنبول يعني. عادي جدا ممكن تجي تركب في المركب ده، والناس ممكن تعيش حياتها وتكون سعيدة. عموما ال center في برستول جميل جدا، وصراحة يعني ده الليلة آخر يوم لينا في برستول. نلاقيكم في مدينة تانية إن شاء الله. ناس بتجي قطعة ساي، طبعا ما عندها علاقة بإنه أنت بتصور ولا لا. في نافورة هنا منظرها جميل، شكل سلم هنا. الموية قاعدة تجي من وين؟ قاعدة تمشي لوين؟ ما عارف، ما عندي شغل في الموضوع ده. طيور النوارس تذكرك بورسودان، ده الطير بتاع النورس للناس اللي ما شافوا النورس من قريب يعني. الحاجات دي منتشرة في بورسودان شديد، فالناس بتجي تصور يعني، كل الجنسيات وكل الألوان وكل الأديان وكل اللغات يعني، فعادي جدا. مع السلامة، نتلاقى إن شاء الله في مدينة تانية.